امي كانت مغسلة اموات، وفي اخر غسل عملته حرقوا بيتنا وربطوا امي في الشجرة وولعوا فيها بالبنزين. اسمعوا الحكاية للنهاية عشان اللي عملته الست دي مفيش اي حد ممكن يتخيله. صلوا بينا على النبي في التعليقات وتعالوا بينا نسمع الحكاية. والدتي كانت المغسلة الوحيدة اللي في قرية من قرى الصعيد، وكانت هي الوحيدة اللي بتغسل الاموات هناك، ومشهورة ومعروفة بغسل الاموات. وكان معروف عنها ان هي كانت زاهدة جدا في ان هي تاخد فلوس. ما كانتش يعني ممكن تاخد فلوس مرة وعشرة لا، وساعات في ناس تاخد منهم نص الفلوس ونص التاني لا. وكنت طبعا متوقعة ان هي طبعا ست كويسة وخيرة، وبتحب ان هي ما تاخدش فلوس كتير في حاجة زي كده هي بتعملها لوجه الله. ولكن دايما كنت بلاقي ان امي معاها فلوس كتير قوي، مع ان كان الغسل ده مصدر دخلها الوحيد. وكان دايما بتحاول ان هي تدعي الفقر قدام الناس، بالرغم من ان دايما كيسها مليان فلوس، ودايما كنت بلاقي معاها فلوس. كنت بستغرب وبسكت لان ساعتها كنت انا لسه صغيرة. ولما بدأت اكبر وبقى عندي 16 سنة، بدأت امي تقولي ان انا انزل معاها علشان خاطر اورث منها المهنة بتاعتها. وبالفعل بدأت أنزل معاها غسل واتنين وتلاتة وخمسة. وفي أول غسل رحت فيها معاها لقيتها وهي بتغسل، بعد ما خلصت الغسل والكفن لقيتها بتعبي إزازتين مية من مية الغسل، وبتشيلها في الشنطة معاها اللي بتشيل فيها حاجتها وهي ماشية. أنا ساعتها استغربت ولاحظت إن الموضوع ده اتكرر في كذا غسل. ولما جيت سألتها قلت لها هو انت بتاخدي ميه الغسل ليه وبتحطيها هنا ليه؟ قالت لي اسكتي ووطي صوتك، انا هبقى احكي لك كل حاجه. ولما روحنا البيت حكت لي الحكايه، وقالت لي ان هي بتاخد ميه الغسل دي وبتروح توديها لبعض الدجالين والشيوخ اللي بيفكوا الاعمال. ساعتها قعدت اقول لها يا ماما طب ده كده حرام، انت كده بتأذي الناس. ماما ردت عليا وقالت لي ان يا بنتي الناس دي بتبقى مكروبه، والشيوخ هم اللي بيفكوا الأعمال وبيستعينوا بالمية دي عشان يفكوا الأعمال والكرب اللي عندهم، فاحنا كده بنعمل حاجة كويسة والراجل بيدينا فلوس كتير قوي. وطبعا ساعتها قالت لي ان هي هتديني نص الفلوس اللي بتاخدها كل ما انزل معاها. ساعتها بصراحة كبرت دماغي لما بدأت تديني نسبة من الفلوس اللي بتدخل لها، وبقيت انزل معاها كل غسل ونعمل نفس الموضوع ونملأ ازازتين المية ونروح نبيعهم للشيوخ وللدجالين. ولكن في مرة رحنا عشان نغسل واحدة متوفية، كانوا كلمونا عشان نيجي نغسلها. واحنا بنغسلها بعد ما خلصنا وملينا ازازتين المية وقربنا نمشي، دخلت واحدة من اقرباء المتوفية وقعدت تصرخ جامد وكانت منهارة لدرجة ان هي اغمى عليها. دخلت واحدة تانية وقامت شدة مني الكيس بالعافية اللي انا شايلة فيه ازازتين المية، وقامت واخدة ازازة من الازاز اللي معايا عشان تفتحها وتشرب منها الست اللي مغمى عليها. وطبعا لولا ستر ربنا ان الازازه ما كانتش شفافه، كانت ملونه، وعشان كده ما بانش ان دي ميه غسل، ومكناش عارفين نعمل ايه. وطبعا الست ما رضيتش ابدا تدينا الازازه لان الست اصلا ما رضيتش تشرب، ولكن قفلتها وقالت خلوها عشان لو اكيد اي حد ممكن هيحتاج يشرب حاجه لوجه الله، اكيد انت ست مبروكه والميه بتاعتك هتبقى مبروكه. وخدنا بعضي انا وامي ومشينا بسرعة واحنا مرعوبين، وكنت فعلا مرعوبة. وروحنا البيت، وبعدها بيوم نلاقي عندنا الست اللي كانت دخلت وخدت مني ازازة المية بالعافية جت عندنا وقالت لنا انا عارفاكوا ومراقباكوا في كذا غسل قبل كده، وكنت ملاحظة ازازتين المية اللي انتوا بتملوهم وبتاخدوهم، ولكن كنت ساكتة عشان اعرف ايه الحكاية وبتعملوا بيها ايه. ودلوقتي انتوا لو ما قلتوليش حكايتكوا ايه بالظبط انا هقول الموضوع ده للبلد كلها، وساعتها هيقوموا عليكوا ويصروا عليكوا وانتوا عارفين هيعملوا فيكوا ايه. انا وامي طبعا اترعبنا ولقيناها بتعرض علينا ان هي مش هتجيب سيرة لحد، ولكن ان هي هتاخد نص اي فلوس داخلالنا من عملية اي غسل. اي غسل هنقوم بيه هتاخد نص الفلوس بتاعة الازازتين اللي بنبيعهم من اي غسل، وان ده في مقابل ان هي هتسكت وتكتم سرنا.
وطبعا ساعتها كنا مرعوبين، وبقيت اقول لماما طب يا ماما احنا كده لو حاولنا حتى ان احنا نمشي من البلد الناس مش هترحمنا، احنا هنا في الصعيد واي حد بيمشي فجأة كده ويسيب البلد دي معناها ما بيبقاش حلو ابدا في الصعيد، واصلا مش هيسيبونا، وهي لو عرفت وشافتنا واحنا بنلم العفش ساعتها هتفضحنا وهتقول كل حاجة واهل البلد هيقتلونا. وساعتها لقيت امي بتبص بصة غريبة قوي وبتقولي مش احنا اللي هنخرج، هي اللي هتخرج من البلد. ساعتها انا اطمنت قلت يمكن هي هتتصرف. وبعد كده جالنا مكالمة ان في واحدة توفت وان احنا مطلوب مننا ان احنا نروح نغسلها، ورحنا عشان نغسل. واول لما دخلت اوضة الغسل ولقيت الست المتوفية لقيتها هي الست اللي كانت بتهددنا. هنا بس فهمت ان ماما هي اللي اتخلصت منها. وساعتها كان في ضحكة غريبة على وش امي وهي بتبص ومبتسمة وزي ما يكون ان هي بتتشفى منها. والاول مرة تتشرط في الغسل ان مفيش اي حد من قرايب المتوفية يقفوا على الغسل واحنا بنغسل. وخرجتهم ولقيت امي بتجيب مية سخنة من الكتل وبتدلقها على دراعها وعلى جسمها، وزي ما يكون ان هي قصده تحط عليها مية مغلية، نوع من التشفي والشماتة انتقاما من ان هي عملته وان هي سومتنا بالفضيحة. وبدأت امي تمسك دراعها وتخبطه في الطاولة بتاعة الغسل او في الترابيزة دي لدرجة ان انا سمعت صوت كسر دراعها. عملت كده في دراعها وعملت كده في رجلها. وطبعا بعد ما خلصت الغسل وكفنت ولفت وكل حاجة وملت الازازتين بتوعها ومشيت، سبقت انا امي على البيت وسبتها هي معرفش كانت رايحة تعمل مشوار ايه. وفكرت ان انا كنت عايزة اروح اجيب حاجة من المحل البقالة او السوبر ماركت الصغير عشان اشتري حاجة للبيت ناكلها. وانا رايحة لقيت السوبر ماركت قافل، ومشيت قدام شوية عشان اشوف واحد تاني، وفجأة الاقي حد بيشدني من دراعي وبيدخلني على بيته وبيحط فوقيا شال اسود بيغطي بيه وشي. وببص لقيت ان واحدة ست كبيرة وبتقولي خشي بسرعة، انت ما تعرفيش بيحصل ايه دلوقتي. قلت لها في ايه بيحصل ايه؟ قالت لي بيولعوا في بيتكم وبيحرقوا امك، ولو رحتي هناك وشافوكي مش هيرحموكي وهتبقى نهايتك زيها. انا سمعت الكلام ده وطبعا جلدي كله اتنفض ومبقتش عارفة اعمل ايه، ولا عمري هقدر اروح انقذ امي، لان لو رحت وشافوني ولمحوني بس مصيري هيبقى زي مصيرها. اللي حصل ان ساعة لما راحوا يدفنوا الست دي ابنها وهو شايلها وهم نازلين ينزلوها القبر حس ان جسمها سخن قوي لدرجة ان هم فكروا ان هم يفتحوا الكفن عشان يشوفوا فيه ايه. وفعلا فتحوا الكفن ولقوا ان جلدها كله احمر وزي ما يكون ان هو مسلوخ. وكمان وهم شايلينها وينزلوها اكتشفوا ان دراعها مكسور من عند كوعها ورجليها كمان مكسورة. فهموا ساعتها وعرفوا ان الست اللي كانت بتغسلها دي هي اللي عملت فيها كده، وبالاخص ان اخت الست المتوفية دي كانت حكيالها على كل حاجة. المتوفية حكت لأختها على كل حاجة على موضوع أمي وإزازتين المية وإن هي سومتنا، وكانت حكيالها الموضوع كله. هنا الست ما سكتتش وقالت ده أكيد المغسلة هي اللي عملت كده عشان تنتقم منها، لأن إحنا عرفنا وكشفنا سرها وكنا هنفضحها، وساعتها فضحتنا في البلد كلها. عشان كده أهل البلد صاروا وغاروا على أمواتهم وقرروا إن هم يروحوا يولعوا في بيتها ويحرقوها. ربطوها في شجرة بالحبال وحطوا عليها البنزين وولعوا فيها. عشان كده حبيت احكي لكم الحكاية دي عشان دي نهاية اي حد يقبل مال حرام، سواء من رشوة من سرقة من اي حاجة. وبعد كده يعني دي واحدة انت بتشوفي ميتين كل يوم، من لم يكن الموت واعظا له فلا واعظ له. فاتقوا الله وافتكروا ان انتوا هتقابلوا ربنا، وافتكروا ان كل مال حرام ما بيدومش وان لازم يبقى الجزاء من جنس العمل. لو عجبتكم الحكاية ما تنسوش تعملوا لايك ومتابعة، واستنوني كل يوم في حكاية جديدة من حكايات من القلب. دمتم في حفظ الله. كانت معكم مي علي.